عملت كل شي كرمالها لحتى تحس فيي، تحبني قد ما أنا بحبها. بس يمكن مزبوط، الحب مش دايما فينا نصنعه بإيدينا. الحب بيخلق فينا، ما بيطلب إذن، ما بيعرف أعمار، لا مسافات ولا حدود. انسى انساني ببكينا، ما تقولش، بفرحنا، نرجع تاني. انسى، بيتحكم فينا وبديرنا مثل ما بده، بياخدنا وبيجيبنا وبيخلي الدنيا كلها مش سياتنا. تاني وبلاش بلاش تترجى فيا، تبكي عليا، مش ممكن يوم هقدر. بيوم من الأيام الطقس كان برا تلج، هوا، برد. قاعد وعم بكتب شو صار معي اليوم. مرق الوقت وعيوني صاروا يناموا. حلمت اني بغير دني وبغير بلد، الناس ما بعرف حدا منن. بجرب احكي لاسألن انا وين، ما بيطلع صوتي. بتطلع فيهن بكفوا طريقن. في يوم أنا كنت ماشي من شارع الغرام، قابلت اتنين حبايب في صمتهم كلام. وفجأة رن التليفون وعيت. في يوم أنا كنت أخذت الأبراي، من شارع المخابرة دولية. رديت، ألو، مين؟ صوت صبية بتسألني ربيع؟ قلت لها لا مش ربيع. قالت لي آه عفوا، عم بطلب خيي ربيع. انت مين؟ عفوا عم تلفن بوقت مؤخر. ومد الحديث وعرفت انها بالبرازيل صار لها زمان عم تتعلم، سافرت والهيئة ما بدها ترجع. سكرت الخط بعد ما أخذت رقم تليفونها ووعدت أتصل فيها. رحت تنام بس ما قدرت، أخذت لي عقلي، كل تفكيري. حبيتها، مهضومة، حلوة ضحكتها، طريقتها بالحكي، يا ريت مش هالقد بعيدة. تملي معاك ولو حتى بعيد عني في قلبي هواك. مرق الليل وطلع الضوء، بحبك فتحت عيوني قد الأرض وكأنه اللي صار معي حلم من أجمل الأحلام. قد الكون. وعيت عم فكر فيها، إنما عايز بدي أحكي معها، ابعد، بدي سلم عليها، بس حترجع، بدي تلفن لها، عارف، بدي أقول لها بونجور. رفعت السماعة، طلبتها. كنت عم برجف. ردت بصوتها الدافي. سكتت. لو ما رجعتش ليا بقلبك تاني هنا، لو ما حلفتش ان الثانية في بعدي سنة، لو ما امنتش ان الجنة في حضني انا، ما بقاش انا. تلبكت، ما عدت أعرف شو بدي أقول. هديت حالي، قلت لها تسمحي لي أقلك بونجور؟ ضحكت وقالت لي عنا مسا الخير هلأ، بس بكل الأحوال thank you لأنك اتصلت. وقتها يمكن الدنيا بطلت تساعني. شو عم بصير معي؟ مغروم؟ بحبها؟ مستحيل. بعد ما بعرف كيف شكلها ما فرقاني معي. حاسس شي جواتي، شي غريب. لو كان لك قلب وبتحس بأحزان الناس، أول مرة بحس هيك. لو كنت بتعرف إيه معنى الشوق والإحساس، لو كان لك قلب وبتحس بأحزان الناس. خلصت حكي معها، سكرت الخط وبعدني عم فكر فيها. معقول أنا مغروم؟ لازم شوفها. تاني يوم رجعت حكيتها وطلبت تبعت لي صورتها على الانترنت، وأنا بعت لها صورتي. وأول ما شفت الصورة حسيت حدي. بعترف قدام عينيك من النهاردة أنا عمري ليك، بعترف قدام عينيك من النهاردة أنا عمري ليك. فرحتي ما عادت تنوصف، حلوة، عيونها بيحكوا، شعرها، ابتسامتها. هو ده اللي حلمت بيه، ضحكته، نظرة عينيه. ما عم صدق اللي عم بيصير معي. عم بتعلق، عم برجع حب من جديد. ما بتفرق معي حتى لو كانت بعيدة. أنا مبسوط، حاسس رجع قلبي دق من جديد. ومرقت الأيام وبقينا نحكي سوا، حتى تعلقنا ببعض، صارحنا بعض، حلمنا سوا، بكينا سوا، ضحكنا سوا، وصرنا نعرف أدق التفاصيل عن بعضنا. بس المشكلة كانت إنه كل يوم عذابنا عم بزيد. اشتقت لك، انت بعيدة عني، يا ريت فيي يكون حدك هلأ، اغمرك، حبك، عيش معك. تصور انك اخر مرة رح تندهلي ورد عليك، واخر مرة تلمح وجهي عم بيزهر بعينيك. قررت سافر. وين مسافر؟ روح شوفها، اوعى تسافر، التقي فيها، عيش المغامرة. حكيتها، خبرتها ووافقت. حضرت أغراضي، مش مصدق، ساعات قليلة وبلتقي فيها. وصلت الطيارة على المطار، وكل الوقت كنت عم فكر شو بدي أعمل أول ما أشوفها. بغمرها، بلا بحبك، بركع قدامها، بعطيها الوردة. بحس رح أبكي لما أشوفك. انت نص التاني، كنت بعيدة عني وهلأ رح نكمل بعض، حنكفي سوا. هلأ رح أعرف قديه بحبك وقديه انت بتحبيني. شو بحبك. نزلت من الطيارة، أخذت أغراضي، وأنا وطالع حسيت بعيون ما عم بتزيح عني. طلعت وقفت بدي أركض وإجري ما عم بيحملوني، بدي صرخ صوتي ما عم بيطلع. تركت أغراضي بالأرض، صرخت بحبك بحبك. وركضت غمرتها، ما تركتها وما تركتني. وبقينا نبكي على كتاف بعضنا. اشتقتلك، بحبك، ما رح ابعد عنك. وين الحب؟ ما حدا بيعرف وين مخبى. ما تفتشوا عليه، خليه هو يلاقيكن. بس المهم إنكن تآمنوا فيه.